ركز معايا خاطر انا متاكد اللي انت ديما تسال علاش جمهور السيلتيك الاسكتلندي بالذات ديما متبني القضية الفلسطينية وفي ماتشواتهم ديما رافعين علامات فلسطين. 1845 وقت ايرلندا تعرضت لاكبر مجاعة في تاريخها. نعرف راك تسال شو مدخل ايرلندا في اسكتلندا. لحظة برك، مجاعة في ايرلندا جات في نفس الوقت وقت اللي l'Angleterre مستعمرتهم، وقتها وين فئة كبيرة برشا من الايرلنديين هربوا ومشاو لاسكتلندا بالذات في مدينة جلاسكو، وغادي وين تعرضوا لعنصريه كبيرة وعملوهم كبراينيه، اما كانوا لحمه واحدة. وعام 1888 وبعد ما استقروا في المدينة هذيك، واحد منهم اسمه الفريد اسس فريق اسمه سيلتيك. قرر انه الجمعية هذيا المداخيل نتاعها الكل تمشي لجماعة ايرلندا المهاجرين في اسكتلندا واللي تعرضوا لعنصريه كبيرة. من وقتها ليومنا هذا جمهور سيلتيك قرر انه يكمل على نفس المبدا ويساند اي قضية فيها طرف يكون مظلوم، ومش كان هما، اي انسان في العالم هذايا عنده شوية تفكير وشوية مخ ينجم كان يساند شعب تحرم من حقه. انت كان عجبك الفيديو ما تنساش باش تحط.